السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الورد يا صباح الفل يا صباح الياسمين على كل حبايبي الحلوين اللي مشتركين، واللي مش مشترك معانا يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. صباحكم فل، صباحكم زي القشطة، صباحكم نادي. قبل اي حاجة كده تعالي صلي على النبي وزيد النبي صلاة وحيد الله واستغفر ربنا كتير. عامة انا بسجل الفيديو صوت بره الحمام، بصوا بقي مقفول جوه الحمام. كنت مشغلة الغسالة وبغسل، وطلعت شوية الغسيل دول، وبعد كده قلت رحت نشرتهم ودخلت بقى على المطبخ. مش عارفة الإضاءة مالها كده في المطبخ النهاردة، بس يلا كله بيعدي، كله بيطلع في الغسيل. كنت شاوية فراخ بانيه، صدور بانيه متبلاها في الجريل، وبعدين بمسحه كده، قلت هيطلع منها لقيته نشف، قلت اسيبه بقى دلوقتي كده ياخد ودي مع نفسه في شويه ميه كده بشكل ودي. ما بعرفش يا جماعه اشتغل وكمامي كده نازله وتتبل بقى وتتدهول وكلام من ده، يعني ما تعودتش على كده خالص. والله العظيم. بس قلت استغفر ربنا كده كتير واستعين يعني على الشقه بالله كده والخلطه بتاعتي العاديه كلور وشويه خل وميه وخلاص، وهمسح البوتاجاز. الزراير والحاجات دي انا كنت ماسكه البوتاجاز اصلا اساسا دعكه دعكه لولبيه قبل كده، يعني هو والرخام والحاجات اللي فوق اللي انتوا شايفينها، الشفاط والبوتاجاز والحاجات دي. قلت بقى اديله مسحه كده سريعه، ولو في حاجه محتاجه سلكه او ليفه من اللي هي الخشنه دي هعملها يعني. بس زي ما انتوا شايفين كده استعنت من الشيطان واستغفرت ربنا كتير، وقلت بدل ما اقعد بقى والقعده كده كده ما بتعمليش حاجه، يعني كده كده انا بشتغل كل يوم وبعمل شغلي لوحدي. بس مسكت ايدي بقى في الحاجه كده بعد ما كنت سايبه الدنيا بايظه يا جدعان خالص، والله العظيم الشباك ده ما كنتوش تشوفوه اصلا من الزيوت والسيراميك اللي وراه والشفاط ما كانش كده خالص، زي ما انتوا شايفين الدنيا زي القشطه. قلت بعد كده كل يوم كل ما امسح البوتاجاز همسحهم معايا علشان يبقوا نضاف كده على طول، وما يبوظوش مني من الزيوت ومن الحاجات اللي زي دي. بس استغفرت ربنا كتير كتير بقى وصليت على النبي كده وصدقيني الفترة دي استعيني من الشيطان وقومي كده واستغفري ربنا وتشجعي ويا ريت بعد اذن حضرتك تشاهدي الفيديو تكتبي لي انتي بتتابعيني من انهي دولة وايه اللي عجبك في الفيديو من اوله لاخره كده. جيت بقى قلت وانا شغالة كده لقيت حتتين كده ناشفين، قلت لا اجيب السلكة اللي هي ليفة مواعين اللي الخشنة دي يا جدعين. بس وقلت ادعكه دعكه حلوه كده بردك عشان برضو ما يتراكمش عليه الزيوت والحاجات يبوظ يعني. لكن يا جماعه البوتاجاز كويس جدا مفيهوش عيوب، الا بيعلق في بعض الاوقات، بيعلق يعني وانا بولعه، ودي حاجه بتشوفوها معايا يعني بتهيألي في الفيديوهات وانا بصور معاكم. والحوامل بتاعته ما تجيبيهاش جرانيت، لو حبيت قصدي زهر، ما تجيبيهاش زهر، جيبيها من اللي هي التانية. بقى زي الفل قشطة قدامكم كده زي ما انتوا شايفين. بس بصراحة وكل صراحة العيون دي انا عاوزة احطها في مية وكلور وخل وبريل وكربوناتو. بس يوم كده ان شاء الله هجيب طبق كبير قوي كده عشان احط الحوامل بالمرة علشان تنضف بس شوية. بس زي ما انتوا شفتوا كده هطبخ وكل حاجة، بس لازم انتوا عارفيني لازم يبقى الحاجة قدامي كده نظيفة يعني عشان انا بصراحة بحب الاقي الحاجة قدام مني كده نظيفة، ما اشوفهاش متطربة ولا بايظة. انا نسيت وحطيت الستاند كده وخلاص رميته، ولقيت نص دماغي رايح، قلت مش مشكلة عادي يعني انتوا اخواتي عادي يا جدعين. عايزاكي بس وانتي شغالة كده استغفري ربنا كتير وصلي على النبي اكتر واكتر وتنشطي، والايام اللي جاية لا فيها راحة ولا فيها بالراحة علشان المدارس داخلة علينا. وانا السنة دي هيبقى عندي ضغط شديد قوي لان ابني فلذة كبدي حبيب قلبي الصغير احمد حمودي رايح كي جي 1، فهوديه بقى مدرسة واجيبه لحد ما اتفق له على الباص ان شاء الله، لان هما يعني بيبقوا عايزين فلوس كتير كده، لان مكان مدرسته بعيد جدا عن البيت، فمشوار بعيد قوي.
فبيعوزوا مبلغ وقدره يعني. بس في امر الله بقى يا جدعان، ادعوا لي ربنا يقويني بقى الفتره اللي جايه دي على الهم والشغل اللي انا فيه ده. برضو سرعت لكم الحته دي في المونتاج علشان بس غسيل المواعين ما ياخدش وقت منكم الفيديو وتشوفوه وتتابعوه. بس محمد، هو انا مش قايلك يا ريت بعد اذنك ما تسرعش الفيديو كده؟ معلش ماشي، معلش يا جماعه سامحوني برضو المره دي، انا ناس كتير بتشتكي من الحته دي، بس هو بصراحه هو حابب انه يقفل لي القناه، فهو بيحاول بكل جهده يبوظ الدنيا براحته يعني. فمعلش يا جدعان. والله العظيم الناس تعبت وزهقت والله العظيم من العيال وقرف العيال بصراحه يعني بامانه. عندهم لا مبالاة واستهتار غير عادي يعني. بسرعة عشان الفيديو يخلص بسرعة ما ياخدش وقت، ويقوموا يقعدوا بقى يشوفوا يلعبوا يعملوا حاجة كده يعني، يحب لهم في بنتين تلاتة كده. دي العيال ربنا يهديهم ويصلح حالهم. بس زي ما انتوا شايفين كده نستغفر ربنا كتير ونصلي على النبي اكتر واكتر واحنا قاعدين شغالين كده، لان الواحد فينا ربنا اللي عالم بيه بصراحة الفترة دي. فصلت طبعا وقلت اشطب بقى المطبخ المواعين كلها خالص كده، عشان والله في ناس كتير بتزعل وبتقولي ان انا سيبي فقرة غسيل المواعين دي احنا بنحب نتفرج عليها. بس زي ما قلت لكم محمد مش بيحب يطول في الفيديو عشان ما تزهقوش وتملوا يعني. وبرده بالاضافة ان هو يعني بيبقى وراه شغل تاني فبيقلب الشغل بتاع امه علشان يشوف الشغل التاني. يعمله عادي بقى، هو ده الجيل الجديد يا جدعان، بتربي اكنك ما بتربيش. اه والله. بس الحمد لله زي ما انتوا شايفين كده مسكت بقى ايه الخراطيم بتاعه الفلتر، غسلتها بالليفه كده الخشنه والخلاطات برضو دعكتها دعكه حلوه كده. كل ده والله غسلاه يا جماعه، بس والله ما صورت معاكم لان انا كنت تعبانه، وبعد ما بدات افوق يعني شويه صغيره كده قلت اشتغل واحده واحده كده على الهادي يا زبادي. بس ما كنتش عارفه اصور لان كنت براحتي شويه، وبرضه كنت بشتغل شوية واقعد شويتين. قلت هتزهقوا مني وتملوا وخليني بقى ايه في فيديو تاني كده نشطكوا يعني. خلصت وغسلت الرخامة كده زي ما انتي شايفة، وغسلت كل حاجة خليتها زي القشطة ملعلطة نظافة كده ملعلطة بتبرج وبتبرج. وكنت مقشرة شوية بطاطس غسلتهم، ودي قطعة لحمة هسلقها. كانت اختي بعتها لي قالت لي مش بعتلي دي، كانت بعتلي حوالي كيلو طبخته، بس كنت شايله الحته دي منه لان كان عندي في اليوم ده اكل تاني. قلت ادبر نفسي يا جدعان. اليوم ده فيه عندي صدور فراخ بانيه، بس انا كنت متبلاها شوي، والقطعتين اللحمه دول كنت شايلاهم ليا انا. قلت هسلقهم علشان انا مش باكل صدور البانيه اصلا اساسا يعني، مش بتحبني بصراحه، حرام اقول على نعمه ربنا ما بحبهاش. ورق حبهان وغار و كوبيبة صيني، وبعد كده قطع الزبدة، وبشوح حتة اللحمة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. شوية الرز اتكبوا مني، قلت على الطلبات ما انا سايباكم، يلا تعالوا تعالي حبيبتي تعالي يا اختي هسيبكم ابدا. ده رز غالي، الرز غالي. الكيس ده جايباه ب35، الكيسة دي ب35 جنيه. عملت كوبايتين وفسوة. وشوية صغيرين. ما نزلتش ماركت والله يا جماعة، والبيت فاضي وعايزة انزل اتسوق شوية واجيب شوية حاجات، بس ربنا ييسر الحال. بس حطيت بقى في الحلة التانية، قلت يا بنت ما تقعديش اعملي شوية الشعرية، حطيت شوية ملح زي ما انتوا عارفين وزبدة وزيت، وقلبي يا لمونة دوخينا يا لمونة. بس عايزاكي بس تحطي لي لايك وشير وسبسكرايب في القناه، ويا ريت يا جماعه معلش بعد اذنكم بس نتابع الفيديوهات شويه. انا عارفه ان انا مقصره في تنزيل الفيديوهات، حقكم عليا، يا ربنا ييسر الحال الفتره الجايه. يا مسهل يا مسهل. بس كنت غسلت بقى الجريل طبعا مع المواعين، وحطيت فيه شويه زيت بساط خالص، وهشوح الرز كده. سيب الرز يتشوح في الزيت والزبده علشان يبقى مفلفل كده. الملح بتاعنا اللي مدلعنا وكل حاجه هتمشي يا جدعان. شويه اكل خفاف. على فكره انا عملت شويه ملوخيه بس ما صورتش معاكم في الاخر لان انا كنت يعني فصلت الاسباب كده، فما كانش ينفع يعني اكمل بصراحه تصوير. تعبت بامانه ودخت وحسيت ان انا دايخه مش قادره اقف. قعدت ريحت شويه وقلعت الطرحه، وبعد كده عملت الملوخيه. كنت فصلت الفيديو يعني. بس سبت الزبده كده مع الزيت، قطع الزبدة واحدة بس،
ودي كنت متبلاها بصل وبصلايه واحده وطماطمايه، وهبقى اتبل لكم المره الجايه واوري لكم التتبيله، بس كانت خطيره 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 بالجبنه. والله العظيم يا جماعه احلى حاجه، احلى من الزيت والستريبس بقى والحاجات التانية دي او البانيه. يعني بصراحة بأمانة، يعني بأمانة بتبقى احلى واخف بجد. يعني الرز خلص واللحمة هناك اهي موطية عليها لحد ما تستوي وخلاص، والفراخ خدت تشويحتين بس بساط كده، لان انا كنت يعني متبلها قبلها بيوم وحطها في التلاجة زي ما انت شايفة كده، دايبة دايبة خالص اهي. بتاخد اللسعة دي، لازم تاخد لسعة الجريل علشان تحس ان هي يعني ليها لون كده وبيبقى لها طعم تاني. اللسعة دي بتبقى جميلة، عجبت الولاد يومها يعني بصراحة. يعني مش دي كل الكمية، كان في حاجة طبق تاني صغير بس كنت عملته قبل ده يعني. وقلت بطاطس، وزي ما انتم شايفين الفيديو خلاص خلص. اشوفكم في فيديو جديد، اقول لكم سلام ورحمة الله وبركاته. سلام.